عن كرة القدم. اليوم جايب لكم boot البيضة، boot الا يخبل، يعني انا ما نزلته وما حكيت عنه الا من ربحت من عنده فلوس، يعني ربحت من عنده فلوس يلا اجيت قلت لكم عليه. راح احط لكم الرابط بالتعليق المثبت، وتعالوا شوي خلينا نشرح لكم عن هذا ال bot. هذا هو ال bot، شوف باع ايش كاتب لي: تهانيا، لقد كسرت البيضة وحصلت على مكافأة نقدية. لسحب المال اسحب المال هنا، يعني دوس هنا سحب المال. انا باقيت لي مهمة مال اصدقاء فقط اكملها واسحب 20 تون، وال20 تون تقريبا 100 دولار، يعني فوق ال100 دولار، فشي حلو وشي ممتاز. شلون كملتها؟ هنا تدعي اصدقاء يعطيك مكافآت. شوف، انا داعي اصدقاء ولا مكافآت. هنا شنو عندك؟ هنا ايضا تدعو صديق يعطيك 100,000، هنا تكسر البيضة، هنا مدري، هنا اعلان، هنا تطب تشترك بقناتهم باليوتيوب، الدخول اليومي، وهكذا لحد ما.